Bon، السلام عليكم. اليوم رانا الجمعة جايين au hasard، لقينا هاد البلاصة هنايا، لا حول ولا قوة الا بالله. شوفوا واش لقينا، يعني الناس واش تقدر دير امور. ربي ينجينا ان شاء الله وربي يعافينا ودو العبرة كما شعوذه. يقولوا. بدون نقاش. شعوذه بدون نقاش، هذه هي يسموها العقده. يعقد انسان هنا يجي يربط بنادم، ما على باليش كيفاش، انايا في شجر هكذا في غابه، بلاصة isolée. وان شاء الله كما يقولوا حنايا رايحين نتكلوا على ربي، الله القادر على كل شيء. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. ان شاء الله رايحين نفك العقد. نفكوا العقد ان شاء الله. قد ما استطعنا. قد ما استطعنا ان شاء الله. وان شاء الله كما يقولوا كل ما تجيبنا طريق منايا نفكوا واش نقدروا. راه معمر عقد، راه معمر. هدايا بلاصة مجنونة كما نقولوا حنايا والعياذ بالله. مجنونة وراهي معمره عقد. وان شاء الله، ان شاء الله ربي يقدرنا ونحلوا العقد تاع هذوما. نتكلوا على ربي. هيا نبداو بهذه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، لا إله الله إلا أكبر. الله وحده لا شريك له. الله بسم أكبر. الله، بسم الله والله الله أكبر. اكبر. اللهم احلل كل العقد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. حتى الشعر تاع النساء هو موجود هنا. شعر. شعر النساء راه موجود هنا. شعر، هذا شعر تاع النساء. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. زيد زيد منه، هاي لك وحده. بسم الله. اقرا اقرا بسم عليها. الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بالله. العلي العظيم. هاي معقودة هذيك. بسم الله، بسم الله الله أكبر. الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله اكبر على من طغى وتجبر. بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول عليه الصلاة الله. والسلام. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. والله غير الإنسان يتأسف للأمر هذا. الله يهدينا ان شاء الله. هذا ما والله غير كان. يتأسف الإنسان للأمر هذا. بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عيط عيط، ممكن يلحق الصوت. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عليه الصلاة والسلام. مهما كان الامر هذا، حتى ما نقولوش بلي راهم ساحرين الناس ولا رابطين الناس، بصح هذا امر الشعوذة، السحر هذا راه حتى ما كان السحر يا سيدي، حتى نتواضعوا احنا معاهم ونقولوا ماشي سحر، بصح هذا الامر راه شرك بالله. والله عز وجل يغفر الذنوب الا ان يشرك به، الا ان يشرك به. هذه طلاسم يا اخي العزيز. واش يقصد الانسان انه يجي في شجرة، في غابه، في l'autoroute كما نقولوا حنا، بطريق سريع، يربط فيها كما نقولوا قماش ويعقدوا عقدتين ولا ثلاث عقدات ولا. انظر انظر اخي العزيز لهنا، ربي يجازيك. ها واش يقصد هذا؟ واش يقصد؟ واش يقصد؟ اقرا اقرا عليها، اقرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا حول ولا ناس قوة الا ما بالله. تخافش ربي ناس. ان شاء الله تكون في الميزان الحسنات خلاص.